عندها تيار، فعوفوه، دبروا واحد مخبل ويغلط عليكم. 8 الصبح، 8 الصبح فاتح بيت. اي هذا صحي يعني. بالشارع. واحد. لا لا لا، بالشارع. والله العظيم مدفوع البارحه، حتى سب طالب هولندا لان مدفوع، جاب طالب هولندا اي. بالبصره. والله اي، الله لا يوفقه ان شاء الله. والله هو العظيم مدفوع من الدواعش. يدعموه ويكبوا، اي والله. زين، انتم شو تسوون هسه؟ الاصول انه تترك. ما تجاوبك. ما تجاوبه، لانه هو يعني قلت لك الشغلة الثانيه، يا اما قالوا له تعال، انت ليش ما عندك دعم، فلوس ما عندك، انت عايش بغرفه وايجار ما عندك، تعال نعطيك وتسيب العالم. هو يجوز باع ضميره وسواها. ما فتحت live. صحيح. يعني بالله عود، لان انا عايشه عوفه. هو كذب يذبح. ما خل عقلية، هذا مو اول مرة اسويها، فعوفه. ايش تسوي له؟ تروح على ايطاليا تقتله؟ ايش تسوي؟ عوفه. تروح لا، عود بدنا نروح له. الساعة نروح 8 له. الصبح، الساعة 8 الصبح فاتح live بالشارع. اي، هو هاي. عوفه. يبلع، هو يبلع، عفو. ملوك يبو، عوفه خلاص. عود ردنا نروح له نزوره، كان عيلتنا هناك. خلاص. ما يخالف شباب، شكو ماكو، شو اخباركم؟ والله ماكو شيء. والله الحمد لله نعيم، شلونك، شو اخبارك؟ جماعة البسطيه حبيبي، على 5 افتح لكم بسطيه، لا يتعبني وتعبك. شباب، دكتك بيسه من الزايم على مود نصعد من وقت. زين. حتى نصعد من وقت شباب، سووا له بث 5 مليون. يستر على وقت اعراض. تاريخ محرم بالضبط شباب؟ يقول اليوم 9. 20 بصفر. يوم لا، 8، 8. شنو 8؟ 12 صفر لو 8، بعد 12 يوم. زين. يعني صار يوم 20 8. يعني الجمعة الجاية يقولون. الجمعة الجاية ها. والله عمي غير ايام تركض، لا. ما عظيم. حسيت بي قوم محرم. يوم 10، يقولون 10. وفاء اني لا، يعني 5 7 نبي الاحسن اذا نسوي شو اسمه اخر يوم، صح؟ صح. قبل شهر هيك وقت. زين. وقت ما رحت وياك في البيت، بعدين ثاني يوم رجعت انا واحد. طيب، بالاربعينيه هم تطبخ؟ بالعراق. بالعراق، بالعراق، اي، العام طبخ بالعراق. السابع بهولندا وبالاربعينيه بالعراق. اي، بالعراق طبخ، اي. زين، بعد شكو ماكو، اخباركم؟ والله زعيم بهالدنيا. ماكو شيء والله، قاعد يسال. يبو، ارتحيت؟ صار لك يومين مرتاح؟ الحمد لله، احسن اليوم. كنت مريض ولا سهران؟ لا، بالقران عندي شو اسمه، كنت مريض، ما سهران والله.